اولا ماشي، انا محتاجه اقرر حاجه في طريقه الاكل الصحي، ماشي، اللي انا عايزه اخدها. ازاي اختار؟ ده اولا. اختار على اي اساس؟ الاختيار بتاعي بيبقى على اساس اولا اللي ما يحسسنيش بحرمان، تمام، اللي ما جيش اسال نفسي السؤال بتاع هنخلص الدايت امتى، هنوصل لانهي للوزن بتاعنا امتى، مش عارفه ايه، هنبقى في الوزن المعين ده امتى، ماشي. دي الطريقه اللي انا محتاجه امشي بيها في الاكل بتاعي. يعني انا محتاجه اسال نفسي السؤال ده: هو انا طريقه الاكل بتاعتي الحاليه لو انا مشيت بيها عمري كله مش هزهق او مش هتاذي، سواء ده او ده؟ يعني هل انا مثلا طريقه الاكل بتاعتي دلوقتي غير صحيه بالمره، مقليات كتير، جانك فود كتير، الاكل اللي انا باكله مش مغذي كتير، فهلاقي نفسي ان انا على اخر يعني لو قعدت كده حبه اكتر من كده هلاقي الدنيا باظت مني، تمام؟ ولا انا طريقه الاكل بتاعتي ريستريكتيف بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا بقعد ابص للربع رغيف والنص رغيف والخمس رغيف، وحطينا لقمه زياده، لا حطينا معلقه رز زياده، لا معلقتين، لا ما ينفعش الثلاث معالق نخليهم اتنين، لا مره واحده، الكلام ده كله. هل انا الطريقه دي بالنسبه لي لو انا كملت بيها مش هلاقي نفسي زهقت؟ هل هلاقي نفسي ان انا باجي بعد وقت معين بلاقي نفسي اني مش قادره اكمل، وبزهق، ماشي، بحس بحرمان، بحس ان انا محتاجه يوم فري، بحس ان انا الطريقه دي مثلا مش هتناسبني لو احنا في رمضان، في عزومه، في خروجه، في سفريه، في حاجه، ولا لا؟ دول اول سؤالين انا محتاجه اجاوب عليهم وانا بقرر انا طريقه الاكل بتاعتي ايه. دي اول حاجه. طيب، تاني سؤال انا محتاجه اجاوب عليه: هل انا في اليوم بتاعي باخد الاحتياجات بتاعتي من الاكل اصلا ولا لا؟ بمعنى ايه الكلام ده؟ بمعنى هل انا باخد بروتين كفايه في الوجبات بتاعتي، ماشي، او على مدار اليوم؟ هل انا باخد خضار كفايه على مدار اليوم، ماشي؟ بدخل في الاكل بتاعتي دهون صحيه او دهون تشبعني بشكل معين، ولا الاكل بتاعي كله من بره، ولا الاكل بتاعي كله نقنقه مثلا؟ فدي اول حاجه. فهي الفكره مش في النوعيات بس اللي احنا بناكلها، النوعيات مهمه طبعا، ماشي، فدي اول حاجه، النوعيه، تمام، النوعيه والنظام نفسه اللي انا حاطاه لنفسي. طيب، تالت سؤال انا محتاجه اجاوب عليه: الطريقه اللي انا باكل بيها شكلها عامل ازاي اصلا؟ طريقه الاكل نفسها عامل ازاي؟ لان اللي زود وزننا مش بس نوعيات الاكل، الطريقه اللي احنا بناكله بيها. بمعنى ايه؟ بمعنى لو انا شخص اغلب الوقت اكله فاضي ما فيهوش حاجات مغذيه، الطبيعي وقتها ان الوزن هيزيد تلقائي نتيجه ان الجسم مش بياخد المغذيات بتاعته. دي اول حاجه. تاني حاجة هتحصل: هل أنا أصلا باخد في اليوم بتاعي آه كمية كفاية، أو في اليوم بتاعي باكل كده، بقعد كده أخد الوجبات بتاعتي ركزة كاملة متكاملة، ولا أنا بنقنق حتة من هنا على حتة من هنا على قطمة من هنا على الكلام ده كله؟ فيا إما أنا طول اليوم جعانة نتيجة إن أنا مش بقعد كده أشبع بوجبة على بعضها، يا إما أنا طول اليوم شبعانة بزيادة نتيجة الأكل اللي أنا باكله. فدي تاني نقطة أنا محتاجة أجاوب عليها في طريقة الأكل بتاعتي: باكل بسرعة، فنتيجة إن أنا باكل بسرعة باكل كميات كبيرة، ماشي، حاطة لنفسي restrictions كتير قوي على الأكل ده صحي فهناكله أوكي، ده غير صحي فمش هينفع ناكله دلوقتي، نأجله لليوم الفري. فواحنا بناكل منه ناكل منه كميات كبيرة عشان دي كأنها آخر مرة هنشوفه فيها، فبناكل كميات كبيرة. فدي تاني نقطة في الموضوع. فدي كلها أصلا أسباب تزود الوزن لوحده، يعني قبل أي حاجة، قبل ما نتكلم بقى في أي نقطة. طيب، ده كده بالنسبة للأكل الصحي. فهي الأكل الصحي نوعيات بناكلها مفيش خلاف عليها، اللي هي البروتين، الخضار الكفاية، لازم الخضار، يعني مش هنقول لازم بس
معظم الوجبات بتاعتي يكون فيها خضار كفايه. الطريقه نفسها اللي انا باكل بيها، ان انا ما اسيبش نفسي جعانه وقت طويل وبعدين ارجع اكل كميه كبيره مره واحده. ما اسيبش نفسي ان انا ابقى زهقانه واطلع همي في الاكل، الكلام ده كله. فدي تاني نقطه، الطريقه بقى اللي انا باكل بيها. اوكي طيب، ده كده بالنسبه للاكل الصحي. طيب تاني سؤال بقى، افرق ازاي ما بين الجوع الحقيقي والجوع الغير حقيقي؟ مش معنى ان هو جوع غير حقيقي ان انا بهمله او ان انا بطنشه، لا. يعني الجوع الغير حقيقي هو جوع ليه اسباب معينه محتاجه انا اتعرف عليها. انا دلوقتي عايزه اكل، اسال بقى نفسي السؤال ده، وده السؤال اللي موجود في البلانر لو انتوا فتحتوها. انا عايزه اكل ليه؟ ليه انا عايزه اكل دلوقتي؟ ده سؤال مهم قوي ان انا اجاوب عليه وابقى صريحه مع نفسي جدا فيه. والله انا عايزه اكل عشان انا يعني زهقانه، ماشي. طيب علشان انا تعبانه، عشان انا اتخانقت مع العيال دلوقتي وشدنا مع بعض فعايزه اكل عشان اهدى، تمام. علشان انا نفسي في حاجه حلوه وهتخلص، ماشي. فانا محتاجه اسال نفسي السؤال ده، وابدا اتعامل بقى مع الرساله اللي هتجيلي من وراه. يعني والله علشان انا مثلا تعبانه او انا زهقانه، طب ايه اللي انت ممكن تعمليه عشان تسلي نفسك غير الاكل او جنب الاكل؟ تمام. محتاجه حاجه حلوه عشان اتبسط بطعمها، اتس اوكي مفيش مشكله، قومي هاتي حاجه حلوه كليها بالراحه وواحده واحده وخلاص، and that's it. تمام. فدي كده تاني نقطه انا محتاجه اجاوب عليها، اوكي، علشان اعرف الجوع الحقيقي والغير حقيقي. الجوع بقى الحقيقي ما بيختفيش لما بطنشه، end of text يعني، وبيزيد مش بيقل. يعني مش هلهي نفسي هشرب ميه مش عارفه ايه الكلام ده كله، لا. وبعدين انا بحس بيه في جسمي، يعني ببدا احس بيه في اعضائي، ان انا طاقتي قليله، عايزه حاجه حلوه زياده عن اللزوم، عماله نقنق زياده عن اللزوم لو انا مش حاسه بيه في معدتي، عماله نقنق، اخد حته من هنا على قطمه من هنا على مش عارفه ايه الكلام ده كله. دي كلها علامات بتقولي ان انا عندي جوع حقيقي فعلا، محتاجه ان انا اكل وجبه على بعضها تشبعني. تمام. وقتها الاقي نفسي ان انا خلاص ما بقتش بفكر في الاكل تاني. اوكي طيب، نيجي بقى لثالث سؤال في النقطة دي، وهقول الأوفر وبعدين ندخل على آخر حتة بقى في